السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. نقدم معكم واحد فيديو جديد من الفيديوهات تاعنا. اليوم غنشوفوا سيركاتي كيفاش نقدروا نشوفوا لا ماجوريتي ديال لي فونكسيون صح بار ديزاين. دونك اول حاجه نمشي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين، نحاولوا نشوفوا بزاف ديال لي فونكسيون. اول حاجه نمشي مثلا بلون اكس ايكغيك، ناخذ فيه اسكيس. شنو غادي ندير من بعد؟ مثلا غادي ناخذ هنا نقدر ناخذ واحد الريكتونغل سونطري، ها هو بحال هكا. هذا غادي ناخذو غير باش ندير فيه لي زوبيراسيون ديالو صافي. فوالا غندير سورتي ديسكيس. اول اوبيراسيون غنشوفو هي اكستروزيون اللي هي هذه. فوالا هذه ملي كنديرها اكستروزيون نقدر نكبرو من هنا، ها هو من هاد البلاصه هادي. نقدر ندير هنا بليس نكبر من هاد الجهه ومن الجهه اللي كاينه لتحت، عفوا من الجهه اللي كاينه لتحت بحال هكا. انا غادي نكبرها من جهه واحده، مثلا هنا نعطيه زيرو وهنا نعطيه مثلا سيكونس. فوالا لوبيراسيون الثاني اللي عندنا بوش. كيفاش نقدروا نديروها؟ خاصنا نجيو رسمو بعدا اسكيس. مثلا ناخذ اسكيس غناخذو في هاد البلاصه هادي، وغادي نجي مثلا غناخذ فورم على هاد الشكل هذا، ناخذها من السونتر ونجي هنايا في هاد البوان ونمشي بحال هكا بشويه عليا ونرسم لا فورم ديالي. صافي غندير سورتي ديسكيس. وشنو غادي ندير باش نشوف لوبيراسيون الثاني اللي هي بوش في هاد البلاصه هادي؟ لاحظوا معايا، ندير ليها مثلا جيسكا ديرني يعني حتى الاخر، جيسكا بلون يعني كتحدد لها بلون فين بغيتي تمشي. انا ندير لها جيسكا ديرني يعني تحيد لي كلشي وندير اوكي. هذه هي لوبيراسيون الثاني ديالي. مثلا اوبيراسيون اخرى عندنا لوبيراسيون ديال ريفوليسيون. كيفاش اوبيراسيون ديال ريفوليسيون؟ مثلا ناخذ هذا البلون هذا اللي الوسط، ولا ناخذ شي حاجه هنا، مثلا ناخذ هذا هاد السيرفاس هذه نديسيني فيها. لاحظوا معايا مزيان شنو غادي نجي ندير. مثلا غادي نرسم شي شكل، ناخذ كونتور ونجي نرسم شي شكل داير بحال هكا. مثلا نقدر ناخذ غايون الا بغيت على هاد الطريقه هذه. نقدر نعاود ناخذ غايون اخر بحال هاك ونجي نهبط عاوتاني ناخذ غايون ناخذو حتى للاسفل. لاحظوا معايا مزيان، عفوا بحال هكا. هذا ندير ليه شنو؟ غندير ليه كونفيرتير. كونفيرتير شنو هي؟ بما انني باغيش نعاود نرسم لين هكا بحال هكا، مثلا نحطو هنايا كنشدو غنمسحو وغادي نجي ندير غير هذا نسيليكسيوني وندير ليه بروستي، يعني كيعاود يترسم لي ديريكت. من بعد شنو غادي نجي ندير؟ غناخد واحد اللين من هنا لهنا. هاد اللين اللي كناخدو بهاد البلاصه هادي هو اكس دو سيميتري دونك، ولا اكس دو ريفوليسيون. غنجي ناخد هنا غوم ولا ايفاسور، دوبل كليك عليها نمسح هاد لي بارتي اللي زايدين. غنتلاحظوا معايا ونخرج سورتي ديسكيس. شنو غادي نجي ندير باش نشوف لوبيراسيون ديال ريفوليسيون؟ هادي اوبيراسيون ديال ريفوليسيون. دونك نكليكي عليها بحال هكا، كليكي على ليسكيس ديالي. هنا كيقول لي سيليكسيوني لاكس دو روتاسيون، يعني هاد علاش بغيتي يدور. واش بغيتي يدور على هذا مثلا؟ الا درت ابيرسي شوفوا كيفاش كيجي، تلاحظوا جا بحال هكا. مثلا ندير انيلي وها هي بحال هكا ونعاود ناخذ ريفوليسيون ديال هاد الشكل هذا، مي الاكس دو روتاسيون ناخذ هو هذا. لاحظ فوالا، ولكن انا مبغيتش هادي. دونك ندير انيلي ونعاود نجي ناخذ ريفوليسيون ديالي ديال هذا، والاكس هو هذا. مي هنا كاين واحد الحاجه اخرى، هنا 360 دوغري انا بغيت نجيبو غير النص. يعني شنو غادي نقول ليه؟ غنجي هنا في لونغل ونقول ليه 180 ابيرسي. كيجيني من هاد البلاصه هادي انا هاد السهم هذا نكليكي عليه كيف جا، ولا نقدر نجي هنا وندير انفيرسي ديريكسيون ندير ابيرسي كيبان ليا جا وندير اوكي. حافظ بيه هكا. دونك كيما تلاحظوا هذا هو الشكل ديالي. شنو غادي نجي ندير؟ اوبيراسيون ديال الكورج. اوبيراسيون ديال الكورج مهمه بزاف. مثلا
انا غادي نجي لهاد البلاصه هادي ونجي لهاد البلون هذا اللي كاين الوسط. لاحظوا معايا ناخذ فيه اسكيس. هاد البلاصه اللي كاين الوسط باغي ندير فيها واحد لا فورم اللي هي على شكل ريفوليسيون ضايعه. المهم ناخذ مثلا واحد الكونتور ديال بحال هكا، بحال هوك بحال هوك. ناخذ هذه دايره هكا ونجيب هذا حتى لهنايا بحال هكا. لاحظوا معايا وغادي ندير سورتي ديسكيس ساهله. الكورج غادي نجي نكليكي على فونكسيون كورج، كنكليكي على هاد ليسكيس ديالي حتى هو نفس الطريقه ديال ريفوليسيون. كيقول لي الاكس دو روتاسيون، غير هو الفرق بين ريفوليسيون كيعطيك لا ماتيير، الكورج كتحيد لك لا ماتيير. دونك لاحظوا معايا ملي ندير ابيرسي ملي كنجي الوسط شنو عطاني؟ عطاني غير النص. علاش نطاقو؟ حيت انا ديجا كنت مديكلاغي ليه 180. المهم شوفوا دوبل كليك على كورج ونجي هنا في هاد البلاصه هادي نعطيه 360 وندير اوكي. لا فورم ديالي كتعطاني من الداخل. فوالا. باقي ليا حاجه اخرى اللي هي طرو. طرو سي سامبل، كليك واحده عليه وكتجيك كليكي على السيرفاس اللي باغي دير فيها الطرو. اوتوماتيكمون كيجي هنايا كيقول لك ها هو ليسكيس ديالك، كليكي عليه كيقول لك فين باغي تحط الطرو. كيعطيك واحد البوان، هاد البوان تقدر ديبلاسيها، تقدر تعطيها دي كوطاسيون مثلا. مثلا كوطاسيون من هنا لهنا، تقدر تعطيه كوطاسيون من هنا لهنا على حسب انت فين هاد البوان باغي ديبلاصي. انا نخليها مثلا هنا وغادي ندير سورتي ديسكيس ديما في نفس البوان. هنا الا جيتي هنا كيعطيك الديامتر، فهاد ليكستونسيون كيعطيك الديامتر. هنا كيعطيك البروفوندور، مثلا تقدر تقول ليه هنا كيقول لك واش بورني يعني محدود، ولا تقول ليه جيسكا سويفون جيسكا ديرني. مثلا انا ناخذ جيسكا ديرني يعني شي لتحت ها ياك. نقدر الديامتر ديالو نكبرو هكا. هنا الديفينيسيون واش بغيتي طاغوداج طاغودي يعني كيدخل فيه فيس على شكل ايكرو زعما يكون هذا برو. ونجي للشيب، الشيب عندك لام سامبل ولا لامي ولا شونفريني. هادو لامي هانتوما ملي كدير لامي راه كيبين لك هنا في التصويره شنو النوع اللي كيعطيك. دونك انا نخليه غير سامبل وندير ابيرسي كيبان لي حيد لي لا ماتيير عطاني طرو وندير اوكي. ندوز لوبيراسيون اللي من وراها اللي هي نيرفير. كيفاش نيرفير؟ مثلا نيرفير كطلب لك جوج الحوايج، كطلب لك بروفيل آه... عفوا كطلب لك بروفيل وكتب لك كورب جيدي. بروفيل بحال اش كورب بروفيل؟ لاحظوا معايا مثلا غادي وندير واحد الفونكسيون اخرى باش كلشي يشوفها اللي هي فونكسيون بعدا بلون. هاد البلون معود انا نرسم هنا، انا باغي نرسم في هاد البلاصه هادي اللي كاينه الوسط شويه. ناخذ بلون نقول ليه من هاد السيرفاس هادي اوتوماتيكمون كيديكالي لي واحد البلون. هاد البلون انا بغيتو يجيني العكس دونك غنقول ليه انفيرسي ديريكسيون. وهنا نتحكم فشحال انا بغيت نزيدو. انا مثلا بغيت نزيدو غير حتى هنا ونقدر نزيدو نجيبو حتى لهنا ما كاينش مشكل وندير اوكي. وشنو غادي ندير فيه؟ نشدو بحال هكا وناخذ فيه اسكيس ياك. وغادي نجي وغادي نرسم فيه مثلا واحد الكوب. كيفاش غادي ندير ليه؟ نقدر ناخذ واحد الزاويه بحال هكا ونجيبو هكا. وهنا هاد البوان نقول ليها تقول لي كوانسيدونس، وحتى هادي نقدر نطلعها هكا شويه ونقول لها مع هذا تقول لي كوانسيدونس. فوالا. شنو غادي نجي ندير؟ سورتي ديسكيس غنجي لهاد السيرفاس هادي. لاحظوا هاد كوانسيدونس غادي تمشي مع هاد السيرفاس. هاد السيرفاس ناخذ فيها اسكيس اخر اللي غادي نرسم فيها البروفيل. سمعوني مزيان هنا بي نورمال باش كنقاد بروفيل بحال هكا. ناخذ واحد السيركل مثلا نشد لها البوان ديالها وندير مع هاد البوان مالها كوانسيدونس. البوان الاولى ديال السونتر السيركل، البوان الثاني ديال الكورب جيدي. والسيركل نقدرها نكبرها هكا
ماشي مشكل على هاد الشكل، وندير سورتي ديسكيس. لاحظوا معايا شنو غادي ندير دابا. نقدر الا بغيت نموديفيها دوبل كليك عليها، كنرجع ليها ونموديفيها على حساب داكشي اللي بغيت انا. سورتي ديسكيس وغادي نجي نمشي الفونكسيون، نبدا بغينيغ هي الاولى. لاحظوا معايا بحال غينيغ بحال نيغفيغ. غينيغ كتحيد لي لا ماتيغ، نيغفيغ كدير لي لا ماتيغ. انا نبدا غينيغ. مثلا هذا هو البروفيل وهذا هو الكورب. كليك عليه اوتوماتيكمون جيت درت ابيرسي، كيبان ليا كوم كوا تبع هاد الساكن، تبعات لي الكورب وكاع لا ماتيغ تحيدات. ندير اوكي كيما كتلاحظ. فوالا. شنو دابا غادي نجي ندير؟ بما انني درت الغينير نشوف دابا فونكسيون نيغفيغ. مثلا غناخد هاد البلون هذا اللي كاين الوسط ياك، وناخد فيه اسكيس. هنا ندير سونطريتو باش يجي عندي الشكل اللي عندي. وناخد مثلا واحد ساكن. لاحظوا معايا ناخد ساكن من هنا دير مانيا. خد السونطر هذا نقول ليه مع هذا مالو، نقول ليه كوانسيدونس. ماشي بالضروره غير انا خديته. وغادي نجي انا باغي ندير غير دومي ساكن. دومي ساكن دونك غادي نقدر نسخرها شويه بحال هكا ونقرب هادي هكا. وشنو غادي نجي ندير؟ هذا ندير ليه مع هذا، ندير لهم بجوج كونفيرسيون ياك. علاش درت لهم في نظركم كونفيرسيون؟ بغيت ناخد ايفاسور ونيفاسي هاد دومي ساكل، تبقى لي غير الساكل اللي فوقاني، الدومي ساكل اللي فوق. دونك صافي هادو نبقى ديما ندير بهم. نقدر هذا نجي نشدو هكا، دوبل كليك عليه وكنقول ليه عفوا دوبل كليك عليه كيعطيني والو. دونك غادي نشد هذا وغادي نكليكي على هادي كيفاش تعلو لي غير دي تريكاج. لا ميم شوز هذا حتى هو فاش تعلو دي تريكاج. فوالا. ولكن من يسالي ديما ديزاكتيفها. فوالا وغندير سورتي ديسكيس. هاد الدومي ساكل اللي رسمت هي الكورب جيدي. وبالنسبه للبروفيل نجي رسمو هكا هاو. نجي كليكي في السيرفاس وناخد فيها اسكيس. نقدر نرسم بروفيل على الشكل اللي بغيت انا. مثلا نقدر ناخد هاد لا فورم هادي، نطارق من هاد السونتر ونجي بحال هكا. لا جاتني كبيره. دونك نجي من هنا. فوالا بحال هكا. وشنو غادي نجي ندير؟ نقدر دابا نخرج ندير سورتي ديسكيس ونقول ليه عطيني واحد النيرفيغ ديال هذا بهذا. لاحظوا معايا ملي ندير ابيرسي. اوكي لاحظتوا ولا لا؟ مكاينش مشكل. فوالا. شنو لوبيراسيون اللي باقي ما شفناش؟ هادي كنصاوبو بها ريديسور يعني نيرفيغ، كنصاوبو بها يعني نيرفيغ مثلثه. اللي كيهمني بزاف هو هاد ميتي سيكسيون. ميتي سيكسيون حتى هي نشوفو لوبيراسيون ديالها. مثلا كيفاش ميتي سيكسيون؟ مثلا غادي نجي لهاد السيرفاس هادي، لاحظوا معايا مزيان، غناخد فيها اسكيس ياك. وغادي نجي ناخد مثلا واحد الساكل هنا، ساكل، ونجي نهبطها هكا. غناخد هادي مع هادي مالها، غناخدهم طونجونس. غندور هادي بحال هكا. غندير سورتي ديسكيس. غنجي للسيرفاس الاخرى. وشنو غادي ندير؟ ناخد فيها اسكيس ساهل ونرسم حتى هي، نرسم فيها ساكل. فوالا. هاد الساكل هادي نقدر نقول لها مع هاد الساكل هادي مالها، نقول لهم بجوج يكونوا ليا كونسونطريسيتي مع وحده سخان من الاخرى. وغادي نخرج نقدر نسخرها كاع اكثر من هكا.
ناخذ السورتي ديسكيس وغادي نمشي لملتي سيكسيون. ملتي سيكسيون ساهله، كتقول لك عطيني البروفيل الاول مع البروفيل الثاني، او حنا ما عندناش دي كورب كيدي دونك ما ناخذوهمش. لاحظ معايا ملي ندير ابيرسي كتسينالي لي ان بروبليم. دونك دايره هاد البروبليم، هادي هي ملتي سيكسيون ماشي. هاد السهم هذا الا درت ليه هكا فوالا، هنا في ملتي سيكسيون هاد السهم اللي كاين هنا خاصو يكون في هاد الاتجاه، وفي هاد السهم اللي هنا تا هو خاصو يكون في ميم دايريكسيون. يعني الا قلبت هذا لاحظوا واش غادي يعطيني، غيسيني لي بروبليم سي سامبل. دونك هاد السهم اللي هنا ندورو كيولي السهم مع السهم، ندير ابيرسي كيعطيني داكشي اللي بغيت. اوكي، شنو باقي لعبه اللي ما شفناش؟ ملتي سيكسيون. ملتي سيكسيون لا ميم شوز، ما نمشيش بعيد، غادي ناخذها غير من هنا. مثلا غنجي لهاد السيرفاس هادي وناخذ فيها اسكيس ياك. غادي ناخذو كيفاش غادي ناخذ عاوتاني ساكن، ناخذها من هاد البلاصه هادي مثلا، ماشي مشكل نقدر ناخذها مايله كاع، ونقدر ناخذها طونجونس. المهم ندير شي حاجه هي هادي وصافي. عفوا ماشي كوانسيدونس، كونسونطري سيتي انيلي. من نغلط ندير انيلي ونعاود ندير لها طونجونس فوالا. نقدر ندير لها بحال هكا وغادي نجي سورتي ديسكيس. ديما ملتي سيكسيون كتبغي ليا جوج ديال لي سيكسيون، السيكسيون الاولى ولا السيكسيون الثانيه والثالثه على حسب انت شنو باغي. نجي لهاد السيكسيون هادي ناخذ فيها اسكيس وناخذ بحال هكا. هاد الساكل تاهي نقول لها مع هادي مالها كوانسيدونس ولا طونجونس كونسونطري سيتي عفوا باكبور. اوكي، نقدر هذا ندير ليه بحال هكا، ندير ليه هكا ماشي مشكل. سورتي ديسكيس المهم عندي هو نشوف لي زوبيراسيون وندير واحد الملتي سيكسيون ديال من بيناش، ماشي ملتي سيكسيون ملتي بوش. المهم دونك كنشد هادي مع هادي، لاحظوا معايا عاوتاني يعطيني نفس البروبليم ديال قبيله، حيت هاد السهم هذا كيشوف هنا والسهم كيشوف هنا ابيرسي. لاحظوا معايا عطاني نفس البروبليم. دونك ملي نجي نشد السهم ديالي انفيرسي ديريكسيون ودرت ابيرسي كيحيد ليا لا ماتيير. اوكي، لاحظتوا كيفاش حيدت لا ماتيير فوالا. شنو باقي هي في نظركم؟ مثلا نشوفوا لي كونجي، مثلا هاد الكونجي هذا مثلا ندير كونجي لهادي مثلا ب 5 ابيرسي. اوكي، عطاني كونجي هنا. مثلا بغيت كونجي مي غير بالنسبه للين ولا حرف، درت ابيرسي. اوكي، كيتعطيني غير في هاد البلاصه على حسب انا شنو كنختار. مثلا بغيت شونفران ديالاش ديال هاد اللين مثلا ابيرسي مثلا ب 5. اوكي، ها هو شونفران تعطاني اوتوماتيكمون. شونفران هنا كيتعطى ب 45 دوغري. انت الا بغيتي تبدلو دونك مثلا جيت خديت هاد اللين هذا هنا تقدر تبدل لونغل. هاي لونغل نعطي مثلا هنا 10 ابيرسي كيعطيني داكشي اللي بغيت فوالا. شنو باقي ليا مهم بزاف اللي كنخدمو به؟ مثلا الا جيت هنا نشوفو لي ريبيتيسيون تا هما. هاد السيرفاس مثلا ناخد فيها اسكيس فوالا، وناخد واحد الطرو واحد الساكل هنا ياك، وندير سورتي ديسكيس ندير واحد البوش. بوش لاحظوا معايا هنا بوش غنقول لها جيسكا، غندير ليها جيسكا سويفون. لاحظوا معايا ملي ندير جيسكا سويفون يعني اول بلاصه كتوصل ليها ما فيهاش لا ماتيغ، فيها شي بلاصه فراغ كتحبس، ما كتبقاش دير لينا
شي بوش يعني ما غتمشيش لهنا، لاحظ ابيرسي. اوكي، شحال لا ماتيغ شي لهنايا وصافي. سي صا هادشي اللي بغيت. غنشد دابا هاد البوش، كنجي كنسيليكسيونيها ونجي لهنايا. عندنا ريبيتيسيون ريكتانغولير و ريبيتيسيون سيركولير. انا بغيت ريكتانغولير، سي ميم برانسيب. مثلا هنا انستانس اي لونغور، اسباسمون اي لونغور، يعني داكشي اللي باغي نتعزلو. ناخدو اي وحده هنا، ناخدو هادي مثلا، ولا عفوا ناخدو هادي. نجي ناخد مثلا واحد 6. نجي لهنايا اليمون دو ريفيرونس، ناخد مثلا اليمون دو ريفيرونس، يعني فيناش غادي يمشي، لا ياش غادي يتبع. واش يطلعوا الفوق يعني يمشيو مع هاد اللين، ولا يمشيو مع هاد اللين، يمشيو مع هاد السيرفاس. انت اللي كتحدد. انا مثلا نقول لهم يمشيو لي مع هاد اللين. فوالا. هنا كيقول لك اللونغور اللي بيناتهم، ولا تقدر تجي هنا وتغير. يعني هنا كيولي الديستونس اللي ما بين السونتر والسونتر في هاد. نتوما هادشي غير مع الخدمه غادي تعرفوا. دونك هنا نزيد، ولا بغيت نقص اللي بغيت انا. اوكي فوالا. دونك دابا كيدار لي داكشي اللي بغيت. شنو باقي ليا؟ على ما اظن شفنا لا ماجوريتي ديال هادشي. باقي عندي مثلا السيميتري. مثلا هادي بغيت ندير لها السيميتري ديالها، ياك؟ هاد البلاصه هادي هي نيش تجي ليا هنا بلا ما نعاود رسمها، ساهل. اول حاجه كناخذ واحد البلون دو سيميتري نديكالي. مثلا ناخذ هاد البلون هذا هو نفسه نديكالي، ناخذ فونكسيون بلون ها هي، ونجي لهاد البلون هذا ها كليكي عليه، اوتوماتيكمون كيديكالا ليا هنا. انا غادي نصغر من البلاصه من الديكالاج ديالو، نجيبو غير حتى هنا بحالو، كندير اوكي فوالا. ونجي هادي سميتها، نكليكي عليها كتبان لي هي نيغفير، هي اللي قبيله صامتي نيغفير. نسيليكسيونيها ونجي نقول لها بغيتي سيميتري. كيقول لي بارابور اش، نقول لي بارابور هاد البلون، ندير اوكي. اوتوماتيكمون كتجيني هنا. دونك نحاول نشوف معكم بزاف ديال لي زوبيراسيون هنا اللي كنخدموا بهم بزاف، هما اللي كنخدموا بهم في بار ديزاين، ما كنخدموش بشي حاجه اخرى جايه من السما. دونك نتمنى لكم التوفيق، نتمنى تكونوا استفدتوا. اللي ما فهمش حاجه يخليها في كومونتير، و موعد اخر في فيديو جديد ان شاء الله.